give a fuck, nigga. السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم طنجاوي في برشلونة. اليوم جيناكم فلوق جديد، وهاد الفلوق غادي ندوزو الوقت شويه هنايا في الدار، حيت صراحه برد في الزنقه مقدرتش نخرج. قلت المهم ضروري نحط لكم شي فلوق واخا نصورو غير في الدار. المهم بقاو معايا، جيني جا نوض نعدي شي حاجه ما ناكلها نتوما يلاو معانا. ياك احنا في كوزينه الخوت، ما نعدلش حاجه وما عرفتش ما نعدل. المهم بقاو معايا وغادي نقيلا نعدش طورتيه خفيفه ظريفه وناكلوها كاملين. المهم الخوت، اللي بغا يعرف شي حاجه على الغربه خصو يعرف ملي طلعنا هنا شنو تما، شنو واش كاينه الخدمه، واش ما كايناش، خصو يعرف معلومات بزاف. دخل يقول لي في كومونتير وانا نهضر لكم على الموضوع اللي بغيتو اللي حبيتو نتوما. راسني عاد نوت من الناس باقي عيني مجدودي، ودابا 3 و4 دابا د العشية، ما كاين ما يدار غير برد في الزنقة. انا متقنعش ولا. المهم الخوت بقاو معايا وغادي نعملو شي حاجة ناكلوها خفيفة ظريفة هيدا عبرك كطابرة، وفلوق ما يكونش اصلا طويل حتى هذا غنصورو في الدار. انا قلت لكم اللي بغى يعرف شي حاجه على يعني الاسبانيا حيت انا عارف الاسبانيا ماشي دوله اخرى راه ما عارفش. المهم بقاو معايا نعدلو الطورطيه وناكلوها كاملين، ومرحبا بكم تاكلوا معايا. يعني بيس. احنا رجعنا لكم الخوت. مشيت باش نجيب بطاطا باش نقشرها باش نعدلو الطورطيه. صداق جبرت ما لقيتش بطاطا، عملوها كاملة بكواز. جبرت انا قيلا كنقول نخرج نجيبها نجيبهاش لكن بلا ما نجيبها حيت جبرت عاملين جميلة ماكلة دبلات حتى جاتنا عندنا الوالدة الله يخليها لي توحشة، درت فيزا وجاتنا عندنا. دابا هي مع واحد الاخت ديالي جهاد مطارو، انا ساكن في بريميري مار. المهم بقاو معايا غادي نغرو شي حاجه نقسيو مع بعضياتنا. مرحبا بكم اجيو تاكلوا معايا. كنقولوا قيله في العشيه غادي نمشي لواحد السوق في برشلونه. يعني يكونوا عاملين اوفرتات الحوايج. دابا شهر 12 كيعملوا اوفرتات الحوايج تقريبا شهر كامل. انا ودو وقيلا نشوفو شنو عاملين الحوايج اللي عاملين اليوم اوفرتا، واش كاين شي رخا بزاف ولا لا. نقدر نعمل فلوق تاني ولكن ما محالوش نهود لبرشلونة حيتاش ما عنديش الوقت مع الوالدة، عندي شي شغل في الجيه. لذلك كنقول وقيلا ما نهودش حتى مرة اخرى حيتاش ما الله ما عرفت. حيتاش انا خصني نشري حوايج ديال البرد الصراحه، غلب ليا البرد وانا ما جبتش معايا الحوايج من المغرب، وهادشي اللي كاين. المهم اللي عجبو الفلوق اخوتي مينساش يضغط زر لايك وديك البوطونه حمراء تحت ما كرهتش طرطقوها. واللي يبغى يعرف شي حاجه ولا هذيك نعاودكم عاود تسقسيوني انا نقولكم على الفيزا حيت انا بديت طلعت الفيزا. شي حاجه اخرى يعني لا كيفاش ملي طلعنا هنا تعدى شهاده سكنه، تعدى يعني ورقه الطبيب، كارت الطبيب. دابا شي حاجه نوريها لكم عندي هنايا، ماشي بزاف يدي باش عدلتها على الدار هادي حتى هنايا كيطلبوا كاين مغاربه كي باش يعدلها خصو الفلوس، هو كينصبوا على بنادم كيشبروا الفلوس كيعدلها لك. تينا كتشبر ديك الورقه كيجيب لك الله هي عندك، هو كيهودنا ايوتامينتو كيعمل لك باخو. هاد باخو يعني ماشي معايا هاد خانه هذا صار مبقاش معايا، وتينا كيجيب لك الله باقا شهاده سكنه مع ديك خانه. في الاخر ملي كتمشي تجيبيها اخرى كيقول لك تينا صافي ما بقيتيش معانا، هاد السيد هذا عمل لك باخو.
هادي هي المشكلة، هاد المغاربة ديالنا ما كيبغيوش الخير من واحد اخر. ايوا ما عندكم ما تعملوا الخوت يعني باش يعني تعدى شهادة السكنة هنايا خصك يكون شي واحد كونفيونسا كتعرفو يقدر ما يعملكش باخو. هادشي اللي عندي ما نقولكم الخوت. واللي بغى يعرف شي حاجة اختصر من هيدا المهم يدخل يقول لي في كومونتير شنو بغى يعرف وانا نقولو كلشي. نعدلكم فلوقيا اخرى على داكشي اللي تقولوا عليه في كومونتير ونعاودكم ونقولكم كلشي. وبيس خوتي، واللي عجبو الفلوق انا قلتلكم مينساش يضغط زر لايك وتابونا معنا وتضغط ديك الجرس باش يبقى يوصلكم الفيديوهات ديالي. هاد الفلوق هذا يكون ثاني فلوق اللي كنعدلو دابا. متنساش كانت عندي سبق لي كانت عندي حق انا كنت كنعدل بها فلوقات، كنت حطيت شي موسيقى وشدوها لي وقالوا لي بان فيها كوبي رايت وديك التخاربق ديال اليوتيوب نتوما كتعرفوها. المهم حنا ماشي مشكل، من الغلط يتعلم الانسان، وحنا عملنا واحد الغلط وشدنا القناه وتعلمنا ودابا من دابا فوق ما كاينش الغلط نبقاو غارس كما كيقولوا الروافه. تحيه للناس د الريف والناس الجزائر والناس المغرب، وتحيه للناس الداخليه، الناس كازا وجده الرباط سلا. تحيه خاصه الناس ديالنا الشمال، راكم عزاز وتوحشت المغرب كامل وبيس خوتي، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. نزيد ناكد عليكم اللي بغى يعرف شي حاجه ولا اللي بغى يعرف اي معلومه على اسبانيا ولا شي حاجه يقول عليه على بيس خوتي. بقاو معايا شي حاجه باقي نصورلكم شي حاجه و بيس. سو خوتي احنا رجعنا لكم باش نوريكم ديك شهاده سكنه وكارت الطبيب وهادشي تخرج. انا خوتي هادي هي كارت الطبيب اللي كتعطيوك في الاول ملي كتمشي كتدفع. هادي ملي كتعدي شهادة السكنة هي ناتي. هاي شهادة السكنة هادي هي بالطابعة ديالهم. ملي كتمشي تعدل هاد الورقة هادي يمكن لك صافي يعني واخا يشبرك بوليسي ما تخافش ما تعمل حتى شي حاجة، و كتعطيهم هي هادي كيعرفوك بانك نتي عايش هنايا بانك مهاجر وكذا وهادي وصافي كيقولك صافي مشي. كيما طن في بيسي ما كيطلع له الدوسي ديالك نقي ما فيها والو كيقولك صافي مشي. شو اخوتي بهادي يمكن لكم تعدلوا هادي. دابا هادي انا باقي كنتسنى اخرى تعطلوا باش يصاردوها لي للدار لان كيقولك شهر. دابا ضربت اختار من شهر وباقا ما وصلتنيش للدار. عطاوني هادي ملي عطيتهم هادي وفوتوكوبي ديال باسابورتي، فوتوكوبي د العقد ديال الكرا وداكشي باش كديرلهم هما غير كيشوفوه ما كيديوهاش، غير كيشوفوه باش كيتاكدوا بانه صحيح. ديك الساعه كيخرجوا لك هاد الورقه هادي هاد البيضه هادي وكيلصقوها لك في هاد الكرتونه. كيقولك تسنى شهر وديك الساعه توصل لك حتى للدار كارطه اللي غتبقى تستعمل باش تبقى تبوينتي بيها شحال دخلتي شحال خرجتي من الطبيب شحال مرات مشيتي للطبيب. المهم الخوت هادي هي شهادة السكنة، واللي بغى يعرف شي حاجة اخرى دخلنا عندي كومونتير كتب وقول لي شنو خصك تعرف وانا ما عليا غير نقول لكم الخوت. وكنتمنى الدعم ديالكم، والا بغيتو تعرفوا اخوتي شي حاجه اخرى بغيتو تزيدو تعرفوا شي معلومات على هادشي ما عليكم غير تردوا لي ميساجات يعني تعملوا كومونتير تحت هاد الفيديو انا نقراهم. وفلوق اللي ما يجي نقدر نهضركم على هادشي اللي خصكم تعرفوه. وبيس خوتي شكرا على الدعم ديالكم. السلام عليكم.